يا مرحبا بكم بقناة اي ديزاين. فيديونا اليوم راح نتعلم شلون نسوي هذه الحصيرة أو سجادة أو النسيج بطريقة بسيطة وسهلة باستخدام مواد موجودة عندنا بالبيت. فيلا نسوي. شوف شنو نحتاج. بالبداية حنحتاج هذه اللوحة. أنا عندي لوحة هنا قديمة مثل ما تشوفون إطارها خشب، حنستعملها عمود نشد عليها الخيط، ونستعملها بعدين حتى نشد عليها الخيوط وننسج السجادة. بالبداية حنشيل هذه العوارض اللي مثل تشوفوها بالشكل هذا، نشيلها لأنه ما نحتاجها بواسطة مفك أو نفيس. فك الكليبس، ننتبه على أيدينا حتى ما نتأذى. ونضغط للأسفل حتى نفك القسم السفلي منها، ونحركها بهالشكل هذا حتى تكون عندنا بهالشكل. بعد ذلك نشيل شكو كليبس زايد، ونكرر العملية لكل أطراف البقية. بعد ذلك نذهب بمسطرة مسطرة شفت شقد القياس اللي أريده، بلشت كل نص سنتيم نص سنتيم حتى أخلي البسامير أو أثبت البسامير على الخشب اللي حأشد بيها خيوط الصوف. بعد ذلك نبلش نجيب بسامير رفيعة بالشكل هذا، نبلش نثبتها على إطار الخشب بالشكل. هذه حتساعدنا بعدين حتى نشد عليها الخيوط الصوف أو الخيوط اللي عندنا موجودة. بعد ذلك نجيب خيط الصوف اللي عندنا إياه، نسوي عقدة بهالشكل هذا. بعد ذلك نبلش نشد الطرفين من الأعلى والأسفل، وننتبه يكون لازم الخيط عندنا مشدود بصورة صحيحة، ما يكون بيه أي رخاوة كذلك. نشد بهالشكل هذا. لحد ما نوصل للنهاية ونتأكد إنه الخيطان أو الخيوط مثبتة بشكل صحيح. ونتأكد إن تكون نازل لجوا كذلك حتى ما تفلت عنا بعدين. لحد ما ننتهي أو نكمل شد كل الخيوط. بعد ما شديناه صار عندنا بالشكل هذا الخيوط مثبتة بصورة صحيحة ومشدودة كذلك.
بعد ذلك بواسطة مسطرة، أنا هنا استعملت مسطرة طويلة تكون. إذا ما عندكم مسطرة ممكن نستعمل شي ثاني. هذه فائدتها حتى تعلمنا أو تحددنا مكان اللي حنمرر منه الخيوط حتى ننسج بيها. مثل ما تشوفون جاء آخذ بين وحدة والثانية وأترك وحدة، آخذ وحدة وأترك وحدة لحد ما ننتهي للنهاية بالشكل هذا. بعد ذلك نجيب إبرة مثل ما تشوفون بهالشكل هذا، إبرة بلاستيك، ونبلش ننسج بهالشكل هذا. ممكن هالعملية تكون طويلة نوعا ما، بس هو نسيج اليدوي بالعادة ياخذ وقت طويل، وهذه طريقة بسيطة وسهلة بدون ما نحتاج نشتري عدة الحياكة أو عدة النسج، بوسط أدوات موجودة عندنا بالبيت وسهلة وبسيطة. حلو نستغل الوقت الفراغ اللي عندنا ونسوي شي مفيد وحلو بنفس الوقت. نقدر نتفنن ونستخدم الألوان اللي نريدها، نقدر نستخدم بواقي صوف عندنا إياها ما نريدها كذلك. نكمل نسيج بهالشكل هذا لحد ما نوصل للنهاية. نكمل شد شد شد. مثل ما تشوفون النسيج يبلش عندنا. أول سطور ممكن تكون عندنا بس صعبة تاخذ وقت، بس بعدين تشوفون إنه النسيج حيمشي عندنا. أنا استخدمت مثل ما تشوفون مشط حتى أشد نهايات النسيج وتكون عندنا مشدودة بهالشكل هذا. مثل ما تشوفون بلش عندنا النسيج يبين بشكل حلو ومرتب. نكمل لحد ما نوصل للنهاية. بهالشكل هذا، وإذا شفنا الخيط إنه انتهى عندنا أو خلص نأكره بهالشكل هذا أو نسوي عقدة ونسحبه بصورة بطيئة لحد ما ننتهي ويكون من ضمن النسيج وما يبين عندنا. نكمل النسيج بهالشكل هذا. إذا كان عندكم أي أفكار تحبون نسويها لإعادة تدوير صوف فاكتبولي بالتعليقات حتى ممكن نسويها سوية. مثل ما تشوفون النسيج عندي هنا صار بهالشكل هذا بطريقة بسيطة وسهلة وحلوة. إذا كنت جديد بالقناة لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون كذلك زر الجرس حتى تصلكم إشعارات أول بأول. شاركوا الفيديو ويا أصدقائكم. نكمل النسيج كذلك بالشكل هذا. نقدر نستعمل مسطرة كذلك نشد بها الخيط حتى ما يكون عندنا راخي. من بعد ما وصلنا للنهاية وصار عندنا النسيج جاهز، نرفع المسطرة ونبلش نفك الخيوط بالمسامير بهالشكل هذا.
نبلش نفك خيط بعد الثاني، خيط بعد الثاني، لحد ما تنفك عندنا كل الخيوط. بهالشكل عندنا صار النسيج جاهز. حتى لا ينفك عندنا من الجهتين، نبلش نسوي عقد بهالشكل هذا. بهالشكل هذا صار عندنا النسيج جاهز. مثل ما تشوفون الطريقة كانت بسيطة. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. لا تنسون تشتركون بالقناة وزر اللايك ومشاركة الفيديو ويا أصدقائكم، وشكرا لكم.